اللهم أدخلنا الجنة مثل هؤلاء الأقوام. قال عليه الصلاة والسلام: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. معناها من حسن التوكل وحسن الظن في الله تغدو هذه الطيور، تغدو خماصا جوعا وتعود بطانا ملأى بطنها وحواصلها إلى أبنائها. فهؤلاء الذين يتوكلون على الله مثل هذا الطير يدخلون الجنة أفئدتهم مثلهم.